تحية طيبة للجميع. نمر إلى التمرين رقم 16 صفحة 15 لنحل المعادلات التالية. نبدأ بالمعادلة رقم 1. 3 إكس أس 2 ناقص 8 إكس ناقص 6 ناقص إكس زائد 4 عامل 3 إكس ناقص 1 تساوي 0. إذن هنا غنحاولو نشرو هذا هو الأول ونبسطوه مع هذا عاد نحلو المعادلة. لدينا إذن 3 إكس أس 2 هذا غنكتبو كامل وهذا غادي نشرو ناقص 8 إكس ناقص 6. هاد الناقص هذا ديال هاد الجزء كامل وبالتالي حتى نحسبو غندخل عليه الناقص، يعني غنحسب عادي إكس في 3 إكس هي إذن إكس غنضربها فقط في إكس 3 غتبقى لي وهاد إكس غتولي إكس أس 2 يعني إكس في إكس. من بعد إكس في ناقص 1 غتولي لي هي ناقص إكس. إكس في ناقص 1 هي ناقص إكس. كناخدو العدد بالإشارة ديالو. غنكملو عندنا زائد 4 في 3 إكس إذن غنديرو زائد و 4 في 3 12 إكس وزائد 4 في ناقص 1 هي ناقص 4. الموجب في السالب تساوي 0. وعاد غادي ندخلو عليه هاد الناقص هذا تعطينا 3 إكس أس 2 ناقص 8 إكس ناقص 6. إذن قاع الإشارات اللي كاينين لداخل غادي تغير ونبداو بهادي موجبة تولي سالبة هي 3 إكس أس 2. هادي موجبة سالبة تولي زائد إكس. هادي غتولي ناقص 12 إكس وهادي تولي زائد 4 تساوي 0. إذن الآن غنحاول نبسط. عندنا هاد 3 إكس أس 2 كاين واحد المقابل ديالها هنايا اللي هو ناقص 3 إكس أس 2 وبالتالي غادي تمشي مغاديش تبقى، يعني المجموع ديالها يساوي 0. يعني تعطينا 3 إكس أس 2 غنغير الترتيب غنجيبها معاها ناقص 3 إكس أس 2. هنا عندي ناقص 8 إكس غنجيب معاها اللي فيهم إكس كاين واحد إكس هنا زائد إكس وكاين ناقص 12 إكس. وهنا اللي بقى لي بقات لي 6 وبقات لي ناقص 6 وبقات لي 4 غنرجعهم للطرف الآخر، يعني نفس الوقت غيرت الترتيب والمجاهيل والمعالم رجعتهم للطرف الآخر. هاد ناقص 6 إلا رجعتها للطرف الآخر غتولي زائد 6 وهذا 4 هادي زائد 4 رجعتها للطرف الآخر تولي ناقص 4. ومنه إذا قلنا هادي زائد هادي ناقص هادي 0 بقات لنا ناقص 8 زائد إكس ناقص 8 إكس زائد إكس، يعني بحال نقصنا 8 ديال إكس وزيدنا واحد إكس، يعني بحال نقصنا 7 إكس ناقص 12 إكس ثم 6 زائد ناقص 4 تساوي 2. إذن ناقص 7 إكس ناقص 12 إكس، يعني بحال نقصنا 7 ونقصنا 12 يعني ناقص 19 ديال إكس. وهنا بقاتنا جوج. ومنه باش نحيدو هاد 19 كنقسمو عليها، إذن ناقص 19 إكس على ناقص 19 كتساوي جوج على ناقص 19. ومنه إذن هنا غتبقى لي غير إكس تساوي هادي كتمشي. هذا هو الهدف ديالنا هو نحيدو هاد ناقص 19 اللي مع إكس على ناقص 19. وبالتالي حل المعادلة هو جوج على ناقص 19. نمشيو للمعادلة رقم جوج إكس زائد 5 لكل أس 2 كتساوي 20 إكس زائد 169. إذن هنا أولا غادي ناخدو هادي غادي نشروها ومن بعد نرجع المجاهيل للطرف المعالم للطرف. لدينا إذن هادي متطابقة هما رقم 1 هادي أ وهادي بي اللي كتعطيني أ أس 2 زائد 2 أ بي زائد بي أس 2. إذن أ أس 2 هي 2 إكس لكل أس 2 زائد 2 ديال المتطابقة هامة مضروبة في أ اللي هي جوج إكس ها هي هادي مضروبة في بي اللي هي 5 عاد زائد بي أس 2 اللي هي 5 أس 2 كتساوي 20 إكس زائد 169. غنحاول نحسب هادي غنخليها هكاك جوج إكس لكل أس 2 هادي غنحسبها زائد عندك جوج في جوج 4 4 في 5 20 إكس
زائد 5 أس 2 هي 25، هي 25 تساوي 20 إكس زائد 169. ومنه دابا شنو غادي ندير؟ نرجع المجاهيل للطرف والمعالم في الطرف. إذا 2 إكس الكل أس 2 نخليها هنا، وهنا غادي نجيب معها زائد 20 إكس، غنجيب معها هاد 20 إكس تا لهنا مسبوقة بزائد ونرجعها لهنا تولي ناقص. غادي هاد المعالم تا هما نرجعهم للطرف الآخر. إذا غنديرو هنايا زائد 25 ناقص 169. هنا رجعت كلشي لواحد الطرف، من بعد غنعرفو علاش، لأن هنا غادي نعمل ماشي غادي نحل عادي. إذا 2 إكس الكل أس 2 هادي زائد هادي راه صفر، 20 إكس ناقص 20 إكس صفر، و 25 ناقص 169 كتعطيك ناقص 144. كنديرو إشارات لعدد الأبعاد عن الصفر اللي هي ناقص، كنديرو 169 ناقص 45 تساوي صفر. ومنه هاد 144 هي 12 أس 2 ناقص 12 أس 2 تساوي صفر. هادي غادي نعملوها بالمتطابقة عامة رقم رقم 3. هادي هي أ وهادي هي بي. إذا كتعطيني أ ناقص بي عامل أ زائد بي، يعني 2 إكس ناقص 12 عامل 2 إكس زائد 12 تساوي صفر. ومنه ملي كتلقى هنا عندنا جداء منعدم عدد في عدد يساوي صفر، يعني يا إما هذا يساوي صفر أو هذا كامل يساوي صفر. إذا 2 إكس ناقص 12 تساوي صفر، أو 2 إكس زائد 12 تساوي صفر. نحاول نكمل هنا. إذا دابا غنحل كل معادلة بوحدها، أو إذا نحل هادي ونحل هادي. إذا 2 إكس هاد زائد 12 نرجعها للطرف الآخر تولي ناقص 12، أو هنا نزيد نكمل هادي 2 إكس. دابا باش نحيد هاد جوج غادي نقسم عليها، وهنا هاد ناقص 12 غادي نقسم عليها، وبالتالي إكس غادي يكون عندي هنايا. حنا ملي غادي نختزل جوج مع جوج غتبقى لي إكس تساوي هنا ناقص 12 على جوج هي كم؟ هي 6. بنفس الطريقة هنايا 2 إكس هاد ناقص 12 رجعها للطرف الآخر تولي زائد 12، وهاد 2 إكس باش نحيد جوج غنقسم على جوج تساوي زائد 12 مقسومة على جوج. هنا ملي غادي نختزل جوج مع جوج تبقى لي إكس تساوي زائد 12 على جوج هي 6. إذا هذه المعادلة تقبل حلين هما العددين ناقص 6 و 6. عندها جوج الحلول. إلا كان إكس يساوي ناقص 6 فهذا يساوي صفر، إلا كان إكس يساوي زائد 6 فهذا التعبير يساوي صفر. يعني المعادلة عندها جوج ديال الحلول. نمشيو للمعادلة الموالية. عندنا 2 إكس ناقص 3 عامل إكس زائد 1 تساوي إكس ناقص 2 عامل 2 إكس زائد 5 لدينا. إذا هنا شنو غادي نديرو؟ نحاولو ننشرو هذا وننشرو هذا. نشرو هذا في الطرف 2 إكس في إكس، إذا تعطيني هي كم؟ هي 2 إكس أس 2. كنضربو غير إكس في إكس. من بعد 2 إكس غنضربها في واحد هي 2 إكس ناقص 3 في إكس هي ناقص 3 إكس، وناقص 3 في واحد هي ناقص 3. أنا نشرت هاد الطرف الآخر عندي هنا نشر كذلك إكس في 2 إكس. قلنا كنضربو غير إكس في إكس غتولي لنا 2 إكس أس 2. إكس في 5 إكس هي تعطينا زائد 5 إكس وناقص 2 مضروبة
في جوج إكس كنضربو. إذا هنا هذا سالب وهذا موجب، إذا ناقص جوج في جوج هي 4 عاد إكس، وناقص جوج زائد 5 إشارة سالبة، وجوج في 5 هي 10. دابا غنرجع المجاهيل للطرف والمعالم للطرف. إذا جوج إكس أس 2 غادي نجيب معاها هاد جوج إكس هادي اللي هنا أس 2 راها بحالها، ولكن ملي غنحركها غادي نغير الإشارة ديالها، جوج إكس أس 2. ثم غادي نخلي هاد جوج إكس راها كاينة هنا، جوج إكس ناقص 3 إكس. هاد 5 إكس غادي نرجعها للطرف الآخر، غتولي ليا ناقص 5 إكس، وهاد 4 إكس نرجعها للطرف الآخر تولي زائد 4 إكس. إلا حركتي واحد من هنا لهنا كنغيرو الإشارة ديالو، فهاد الطرف هنا غادي تبقى لي ناقص 10، وهاد ناقص 3 نرجعها للطرف الآخر تولي زائد 3. إذا هنا هذا مع هذا راه صفر، وغنحسب جوج إكس ناقص 3 إكس هي ناقص إكس، ومن بعد ناقص 5 إكس زائد 4 إكس كتساوي ناقص 10 زائد 13. إذا الإشارة هي إشارة العدد الأباعي الصفر، وكنديرو الطرح. 10 ناقص 3 هي 7. إذا هنا عندنا ناقص إكس ناقص 5 إكس هي ناقص 6 إكس زائد 4 إكس تساوي ناقص 7. إذا هنا ناقص 6 إكس زائد 4 إكس إشارة هي إشارة الأبعاد عن الصفر، يعني ناقص، وغنديرو الطرح. ناقص جوج إكس 6 ناقص 4 جوج تعطينا ناقص 7. ومنه باش نحيد هاد جوج، هاد ناقص جوج نقسم عليها، ناقص جوج إكس على ناقص جوج كتساوي ناقص 7 على ناقص جوج. ومنه هنا غتمشي هادي مع هادي، غادي تبقى ليا غير إكس تساوي، والإشارة كذلك 7 على جوج. إذا حل المعادلة هو 7 على جوج. هذه عندها حل واحد ماشي بحال الأخرى، عندها جوج ديال الحلول. هنا المعادلة الأخيرة لدينا عندنا هنا إكس أس 2 ناقص 9 تساوي إكس عامل إكس زائد 7. غنحاول ننشر هذا هو الأول. إذا إكس أس 2 ناقص 9 تساوي هاد إكس في إكس هي إكس أس 2، و إكس في 7 هي 7 إكس. إذا دابا غنرجع المجاهيل للطرف والمعالم للطرف. إكس أس 2 غنجيب مع هاد إكس أس 2 اللي كانت هنا موجبة تولي ناقص إكس أس 2، هاد زائد 7 إكس غتولي هنا ناقص 7 إكس، وهاد 9 نرجع ليه كانت سالبة تولي موجبة. من بعد هنايا إكس أس 2 ناقص إكس أس 2 هي صفر، هنا ناقص 7 إكس تساوي 9. إذا هنا باش نحيد هاد 7 هادي غادي نقسم عليها تولي إكس تساوي، إذا ناقص 7 على ناقص 7 هنا 9 على ناقص 7. هنا كنختازلو كتبقى لنا إكس تساوي 9 على 7. ومنه حل المعادلة هو 9 على ناقص 7 عفوا على ناقص 7. شكرا على حسن المتابعة.